يا الله، اذا عوج العصا قول سمكة كبيرة. يا الله، ابي يطلع شيلك جبان. ها؟ بالليل. شوف صار قوي عندك. ما هو عقب الشعلة يطلع بيلي غاد. افلت لا افلت لا افلت. ها؟ خيط خياط، تعال ارجع ارجع لي ورا ارجع لي ورا. لا افلت. شد ايدك. شد ايدك. فلت. واخيرا فلت. زين انت شو مسوي له؟ طير جلد جلده. راوي راوي له باع باع. شوف المصيبة، شوف صارخة صرخ. شوفوا قام تقولون شوف شلون صرخة صرخت بالعربي، يعني يقول طلع طيزه هاي السمكة.